اهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. شايف سمعانين بيت فستق عم بتغازلوا مع بعض. Hi Hi. يا guys. عندي. قال هي احلى بنت عنده، هو عنده 5 بنات بس هي احلى بنت تاليلو. انتبهي انتبهي انتبهي. اليوم جايين على العاشر. تفضلي. Guys، انت عاني. ليه هي جوعانة؟ فضحتنا. اليوم جايين على العاشر بعد غياب طويل. كانت الله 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 كنا عم نعمل عنا شغلات كتيرة، في مفاجآت كتيرة رح تصير هلا. رح نعملكم فيديو بإذن الله بالمفاجأة اللي محضرين لكم إياها. وتأخرنا كمان لأني عن جد حس اليوتيوب بطيء. Hi. إيش من عملتي؟ ما في مقابل. يعني بقول بعمل فيديوهات وبعمل وبشتغل وبتعذب، بس ما في مقابل صراحة. أنا يعني أساعدك. هذا اليوتيوب حد يسألك أنا يعني. أساعدك ماما. لا ماما عن جد اليوتيوب كتير كتير بس بطيء. أنا أساعدك ماما. بتساعديني okay. هلا هي العاشر جينا. جينا عاصي. ايوه، ومشان بدنا كمان نشتري شوية اغراض. جوزي عنده شغل دايما بنطلع معه انا وتالين. ايه نحن سكرتيراته. طلع بتضحك. شايفين العاشر حلوة كتير، أنا بحبها كتير، بتذكرني بسوريا، أجواء سورية حتى. يعني هلا في محلات كتير حلوة أورجيكم إياها، محلات سورية، في أبو البليلة، في بيع فطاير. طيب بس أنا أحب فطاير. هي بتحب الفطاير. بليلة؟ بليلة كمان. بتحب البليلة؟ إيه. عن جد بتحب البليلة؟ إيه. عن جد؟ إيه وبتحب البليلة. إيه هيك شغلات يعني، مش في قصص حلوة. بدنا نشتري كم غرض. الزرعات شفتون عندي زرعات كثير. هي كل ما عدينا من كم زرع، ماما عندي زرعات، كل ما عدينا مكان زرع تقول له بابا غمض لها عيونها عشان ما تنزل تشتري. هلا جكارة في عندك تاخذ وين نتفرج على الزرع؟ ننزل نتفرج على الزرع. ماما هلا بدي اطلع عروس. وين العروس؟ هلا اطلع. ما في عروس ولا في شيء. ايوه هلا المهم نرجع لليوتيوب. يعني هذا اليوتيوب ايمت بده مثلا يعطينا مثلا تعبنا؟ ماما شوي، ماما شوي. تغمض لي عيوني. حتى تطلي. بتطلي تالين، عيب عيب عليك تحطي ايدك على عيوني. طيب ماشي خلص ما راح اتفرج على الطريق اصور خلص. ايه يي شفتهم، شفت حتى في بطتين، في بطتين حلوين. ايه في بطتين حلوين. ايه عادي ماما، انا عندي زرع كتير ما راح اشتري. نسيت. Okay بقى لهيك في ناس كتير عم تلتزق لسناب شات، وانا ماني سخيانه باليوتيوب عن جد. سبحان الله بحب اصور على اليوتيوب اكثر. عم احكي ماما ماشي. في ناس كتير عم تلتجئ للسناب شات، بس صراحة أنا يعني والتيك توك صدقوني، بس والله العظيم يعني أنا بحب اليوتيوب أكثر. يعني محبتي لليوتيوب لأني قديمة، يعني أنا هلا صار لي 4 سنين باليوتيوب، بحب أصور لليوتيوب بس. بس صراحة يعني ماني عرفانة إني ليش ما في نتائج، ما في مثلا. هلا أنت بتتعبي بتشتغلي، أنا هيك عم بشتغل تصوير مثلا، عم بصور وبشتغل وبتعب، بس ما في نتائج. يعني حاسة إني أنا بركي بأرضي بمحلي. ماما شفتي؟ لا هيك أنا كثير عم بنقهر من التصوير أكثر، وأصور على سناب شات ما كثير حابة الوضع ولا الأمر يعني صراحة، ولا حابة وضع التيك توك، ما حبيت التيك توك أبدا صراحة يعني. أي والله يعني محتوى اليوتيوب لقيته مضمون إلي أكثر وحلو. إيش بدك؟ أصلي. لا لا تقولي شغلة، بحكي أنا معلش لو سمحتي. ما اليوم طلع لي قناة. انت طلع لك بدك قناة؟ إيه. خلي قناتي تربح بعدين بحمل لك قناة. فضلته حتى تالين بدك قناة، بس ما راح اعمل لها اذا قناتها ما ربحت. ماما ماما سوي لي قناة. هي هلا الحين وصلنا عند اللحام مشان نقطع لحماتنا. بدي اسوي كبة سفرجل سماقية. هاي الكبة السماقية أكلة حلبية. لهيك بركت عندنا اللحام برا. هدول هيك الكراسي بركة تالين عم تلعب قدامي بالجنينة. اي والله. وهلا بنقطع لحماتنا بإذن الله وبنروح عند عند الحلبي مشان نشتري شوية قصص. أطيب شي اللحمة. لا حرام. سوي لي فنجان قهوة. لا لا لا، محرمتك هي محرمة؟ محرمة. شوفوا لي هالباركة وهالفنجان القهوة. هالشكل. صحيح احنا عند اللحام، بس ما شاء الله طلع الأرض عم تضوي ضوي، حتى المحل عن جد عم يضوي. داك قدامي بياع الفواكه والخضرة. هلا شوي رح ندخل لعنده، أنا ما بدخل لحالي إذا ما جوزي معي، بيغير علي أبد. وده جوزي بيغير علي باللي ما بيغير علي. عم بقول لك بابا ما بدي اشتري لك بديلة. شوف هذا عم نظف الزرع، شايفة؟ عم بقطعه كله، انتو ما يكون شايفينه، ما ومن ورا السور. هلا هون جينا على مكان ال make up. المكان اسمه ايه يا قلبي؟ العالمية. العالمية. بصوا ما شاء الله كل حاجة فيه، يعني اكيد تالين هون شافت حياتها. حتى في هون شفت حجابات سورية، هذا الموديل قطعتين. ما انا حطيت هدول لونين. ماشي ماما. وهذا الموديل كتير بحبه انا، اللي بحطه دايما. منهم كتير حلو لونه. يا روحي هدول تالين اخدتهم، انا اخدتهم. يلا تعالى ننقي كمان. تعالي ننقي كمان. ايوه. ما انا حطي make up. ما عندك make up؟ لا. لا شو ما ماشي. هي الوحدة بكم؟ دي 85. 80. حطيها. حطيها. هو الالوان وحدة صح؟ لا مختلفة. ماما سيلفي لونه، سيلفي لونه. نفسي لا حلو. تبي؟ هذا عالم المرأة صراحة، يعني هذا العالم المرأة. اعطيني بودرة من عندك، وريني البودرة اللي عندك. foundation ما توقع، هي ما بتقعش؟ تقع. اخذت دي؟ ماما. نعم ماما. الأطفال. لا حطيها مكانها تالي. استنوا رح افتحها بس ما بتنفتح معي. يا سلام على الفتح. بصوا دي في هذا حلوة، عجبتني. ثلاث طبقات. معايا زباين والله. خدي بقى. بصوا. سلام. ده الملعب بتاع النساء الستات، تحفة. أنا بحب الحاجات دي، يعني أنا اليوم النزلة لإلي مو للبنات، بناتي لا. خلصنا من مكان المكياج، بس نروح على البيت بورجيكم ايش اشتريت. هلا رح نشتري بليلة. بليلة. تاعي يلا، هاتي ايدك، هاتي ايدك، زحمة كتير. هي بليلة، وقفي امسكي ايد بابا. شايفين؟ شايفين هاي البليلة المسلوقة أو درة مسلوقة. يا سلام، أنا على فكرة بحبها هيك، بس سبحان الله صار يقسموها بالمكان، صار يقسموها. شايفين على المنظر؟ هاي العلبة اللي رح ناخدها وخدناها. وين هيك عند البابا؟ ما أخذتها أنا. سعد أخذها هيك لأن هيك بحبها. هلا طلعنا على السيارة. هي إلك تالين. لا لا ماما. شو هي؟ لا ماما. ماما هي إلك. لا بدي. هي طيبة كتير. أكل حاف. لا أكل يعني إيش حاف؟ ما فهمت. جوزي عفنا بالسيارة والدنيا شوب نار، فراح اكل بليلة. دايدينو همية خير. يلا. لا. يا عمرينك انا رح اكلها. بسم الله الرحمن الرحيم. طيبة ماما، هي سخنة عليكي. معلش. بيجي. ما حكبها. بيجي. ليه؟ هي لبابا. بابا جاب لك اياها هيك انت لان سخنة عليكي ماما.